Dubai, mama я в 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 Dubai. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ أتمنى أن كل شيء بخير. مو كل بيلاروسيا. اليوم نتكلم عن النساء، ومو بس نساء، النساء السلافيات. فهي أكتب لكم البيلاروسيات، الأوكرانيات والبيلاروسيات، صح؟ فاليوم موضوع سمعة النساء السلافيات البيلاروسيات الروسيات والأوكرانيات في العالم. لماذا سمعتنا سيئة؟ فبدون مجاملة راح نناقش هذا الموضوع معكم. يلا أهلا بكم في قناتي بطاطا بيلاروسية. زين، وقبل ما بدينا سبسكرايب ولايك وشير. يعني ممكن أول شي شوف الفيديو، حبيته ما حبيته، انتهيته ما بديته، سلامة في كل مكان. لا تنسون هذه الشغلات مهمة كثير. صح نسيت، والله آسفين على يعني زعج، بس للذين يتابعون قناتي فقط عشان بيلاروسيا فأضع لكم رابط هنا www.ulabel.by. الرابط مع الموقع الإلكتروني الخاص بشركة أولابيل. هناك راح تجدون العروض الجديدة، العروض في القرى والأكواخ والفيلات المختلفة لمدة 5 أيام وأكثر. نستطيع النقاش جميع التفاصيل. يمكنكم الاتصال بنا عن طريق الواتساب أو فايبر أو البريد الإلكتروني، وراح نرتب لكم أحلى رحلة في حياتكم. يلا نرجع إلى النساء. ففي العالم وفي العالم العربي بشكل خاص هناك نمط معين لسمعة المرأة الروسية أو المرأة السلافية. فللأسف الشديد هذه السمعة وهذا النمط سلبي جدا. أحيانا ممكن أن يكون إيجابي. سمعنا أنه نساء الروسيات أحلى نساء في العالم، وسمعنا أنه نريد نتزوج من مرأة روسية. لماذا؟ لأنه هي جيدة جدا للزواج. هذه أشياء موجودة، لكن للأغلبية عندهم فكرة سيئة جدا عن النساء الروسيات. تمام؟ وقبل أن نبدأ أنا معكم، أنا موافقة. كيف أقول بدون استخدام الكلمات المعينة؟ يقولون أنه المرأة البيلاروسية أو روسية هي ليست لديها الأخلاق المطلوبة للزواج أو للعلاقة الجدية. نعم، بس هنا الموضوع يحتاج إلى النقاش العميق. فقبل أن نبدأ النقاش، تمام، هناك نوعين. راح نتكلم عن العرب، تمام، ما راح نتكلم عن العالم كله. هناك نوعين من العرب الذين سافروا إلى روسيا، بيلاروسيا وأوكرانيا، تعرفوا على طبقة اجتماعية من النساء مثلا معينة، أو العرب الذين ولا مرة في حياتهم راحوا إلى هذه الدول، تمام، وشافوا وتعرفوا على روسيات فقط عن طريق الإعلام أو في الدولة نفسها. يعني مثلا الروسيات اللي يشتغلون مثلا في دبي أو في الأردن، تمام، فهم شافوا هذا النوع من النساء في الدول العربية، نساء الروسيات، وصارت عندهم فكرة معينة، وبالتأكيد هذه الفكرة في معظم الأحيان سلبية. هنا قبل أن نستنتج أي شيء أنا سوف أعطي لكم بعض الأمثلة، تمام؟ سنبدأ من المثال الخاص بالعرب. العرب
الذين يدرسون مثلا أو هاجروا إلى بيلاروسيا. فالروس بيلاروسيين ليس لهذه الدرجة، بس روس الناس اللي عندهم عنصرية ومستوى العنصرية عالي جدا، تمام. هم يشوفون العرب كشعب ليس محترم أحيانا، شعب اللي يخلق الأخلاق المعينة. ليش؟ لأنه خلونا نتكلم بشكل صريح. هناك مشكلة، كثير من العرب صغار كانوا طول عمرهم في الثقافة العربية، في الثقافة الإسلامية، يجون إلى بيلاروسيا يشوفون كحول، يشوفون نساء، يشوفون كل شيء متوفر رخيص وسهل، ويخبلون. وتيجي سمعة للعرب ليست جيدة. يعني لما أقول ليست جيدة هذا يعني كلمة حلوة، كلمة لطيفة، تمام. من هنا تيجي العنصرية، تيجي من هذه الأشياء، وتيجي من الإعلام أن العرب إرهابيين، عرب بلا بلا بلا، عرب تمام، متطرفين كلكم. أنا أعرف أنه لا، وأنتم لازم أيضا تفهمون أنه هذا الشيء متعلق 100% بسمعة النساء الصفيات في الدول العربية. أيضا أعطي لكم مثال ثاني. أنا كما تعرفون، ممكن ما تعرفون، أنا كنت قضيت في الأردن حوالي السنة، يعني سافرت 4 مرات، كل مرة تقريبا يعني 3 أشهر 4 أشهر شهرين، ما أتذكر بالضبط. فقضيت هناك يعني وقت كثير، وكنت أدرس هناك في المعهد، كنت أشتغل هناك أيضا، كنت معلمة اللغة الإنجليزية. أول ما جيت إلى الأردن أنا تفاجأت وحسيت بخجل كبير، لأنه اسمعوا جيد، كنت أطير من بيلاروسيا إلى أوكرانيا، ومن أوكرانيا إلى الأردن. فالطيارة اللي كانت تطير من أوكرانيا إلى الأردن إلى عمان، بدون كذب ممكن 60 أو 70% من الركاب الطيارة كانوا الشرميط، آسفة، عاهرات، أو يعني أي كلمة لازم أنا أختار، ما أعرف عشان تكون فصيحة. فأنا كنت من بينهم، وفي المطار عند وصولي نظرة أولى كانت علي كأنني جيت إلى الأردن أيضا عشان أشتغل في هذا المجال المحترم. أنا أعطيت الوثائق اللي كانت تثبت أنني أجي للدراسة، وبعدين مرات الجاية أنا كنت أفوت بسهولة، لأن كانوا يعرفون أنني هناك للدراسة. بس كرر 60-70% من الطيارة كانوا النساء اللي جاءوا إلى الأردن لعمل من هذا النوع. عدد قليل جدا من النساء الروسيات يجون إلى الدول العربية للدراسة أو للعمل الجيد، مثل عمل كمعلمة أو عمل في بيزنس أو عمل أي شيء. لا، النساء اللي يسافرون إلى الدول العربية يشتغلون في العرب، هذا واضح. فلماذا أنا أتكلم عن كل هذا؟ تمام؟ في العالم كله في نسبة معينة من الناس الذين يخربون سمعة الشعب الكل. نحن جئنا من موضوع آخر، هذه هي السمعة، بس الحقيقة هي أقول لكم من قلبي أن المرأة البيلاروسية وفية جدا. إذا حبيت المرأة البيلاروسية والروسية قوية جدا، ذكية وناشطة، وتشتغل كثير، وتحب العائلة، وأقدر استمر، بس في حالي حبيت. إذا لا. مشكلة بعض الرجال العرب الذين جربوا علاقة مثلا أو زواج ومرأة بيلاروسية أو روسية،
وقالوا أنه هذه مش وفية، هذه تشرب، هذه بس تريد فلوس. أنا أقول لكم بدون إحراج لو سمحتوا، أنا أقول لكم أنه هذه مشكلة مو مرأة بيلاروسية، هذه مشكلتكم. في حال راجل ما يستطيع أن يوفر أي شيء أكثر أو أحسن من الفلوس، هذا مشكلته. إذا حبيت البنت، إذا كانت تحترمك، هي طول عمرها رح تبقى معك، رح تبقى شريكك، وما رح تفكر ولا بفلوس ولا بشيء. زين؟ يلا النتيجة هي أن مو كل العرب إرهابيين، ومو كل البيلاروسيات الروسيات والأوكرانيات النساء اللي ما تستاهل الاحترام. نقارن بهذه الطريقة، أرجوكم ممكن شوية رح تنفتح التفكير. وأريد أقول أنا ما كنت أحاول أن أهين شنو هاي الكلمة، أهين أحد، فقط يعني موضوع اللي بالنسبة لي مهم جدا، لأنه أنا أحترم الشعب بيلاروسي واحترم شعب عربي كثيرا. أريد يكون صداقة بيننا، والحب والاحترام والتقدير. يعني شكرا جزيلا للمشاهدة، أتمنى أنكم استفدتوا، أتمنى أنني لم أتعبكم، وأشوفكم قريبا، ومع السلامة.